Live. يلا. اعرض ال live؟ جاوبني زين، انت قول لي. لا، اعرضه لل live، والله اطلعه غير. طبعا احنا هسه نصور الحلقه، راح تنعرض يوم الجمعه، okay؟ ايه. تنعرض الحلقة وياها ال live مالتك. شنو، ايش دا اقول بيه؟ هو متهجمه على الناس، دا تحكي تا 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 هيك. اني؟ إيه. خافاني. والله انت ليش مرات تهجمين على الناس اللي إيه. تعلق؟ ما اعرف، حسب، يعني شوف، هو بذاكر احد من عائلتي او سابني او هيك، يلا. لا حشاهم اكيد. ايه، فبهذا الشيء طبعا ينرفز اي شخص. طبعا. اهلك غالين عليك، والدتك، ابوك. لا طبعا. إيه. مو من حق احد يجي. مو من أحد. انا قدامك، اذا انا غلطان انتقدني انتقاد بناء، بس ما عليك انتقد بأهلي. تصرفي بس لا ما عليك بأهلي. تسب يعني. طبعا. إيه. زين. فاللي يسبني اسبه. لا لا. إيه. غلطانه. اللي يسبني اسبه. لا. طبعاً. غلطانه، لا لا لا. لا. غلطانة. لا. لا، شلون تنزلين نفسك المستوى اللي يسب؟ اللي يسبني اسبه. شلون تنزلين نفسك هو المستوى اللي هذا اللي يعني لازم اللي يسوي شيء كل فعل ردة فعل. يسب؟ okay، ردة فعل، بس مو اسوي مثله. اسوي نفسه. شلون؟ حسبي حساب، دائما اكو مراهقين بالبث ماخذيك احتمال قدوه، مراهقات احتمال شايفيك بعين كبيره. اي طبعا، هو إيه، شنو؟ إيه، هذا إيه، شيء شنو؟ صح، هذا شيء صح قبل شنو غلط. صح؟ انه اللي يتهجم عليك تهجم عليه. تهجمي عليه سكتيه، بس مو غلط عليه بنفس اسلوبه. لا لا، مو افشر عليه وهاي طبعا. أيوه.